الموضوع chaque fois عندنا واحد ولا ما سقسيتكمش. انا نستناو نسيتنا. تاع la mode شيخ. Bon، انا style تاعي تاع la mode راك تعرف كل خطره كيفاش مع الوقت، mais حنايا كاين اللي تخرج عليه la mode وكاين اللي ما تخرجش عليه، يلبس واش يلبس، surtout هذوك شحال دراهم يخلصوا بزاف دراهم بصح ما يبانوش عليهم، وتلقى واحد زوالي يعرف كيفاش يشري تخرج عليه خويا. كيفاش تلقى style تاعك في تاع la mode، surtout ال tricot تاع اليوم؟ واش بها هذا؟ Normal، انا ما نكذبش عليك، انا ماشي ما داك ال genre اللي يروح par exemple كاش حانوت ولا كاش حاجة قال ندير لك publicité واعطيني تريكو واعطيني تريكو، شوفوا مع من راني direct. ال série تاع عادل. من الاخر. ال série باش يفهموا مشاهدينا الكرام، ال série هذاك الكادر، الساعة en diamant، وهذه صح diamant. Normalement. Diamant falso. Diamant diamant. يا موح، زعما صباح يشكر فيك وكل حاجه. لابسه هذه منين جبتها؟ دوك الا diamant تاع الصح، سمح، ما عادش تخرج اليوم منك، شايف؟ هذه تيما تاع كريستيانو بصح في ال good. هذه في ال good. تاع كريستيانو.